اهلا بيكم في ليله جديده من ليالي العظمه. عظمه النهارده هي خاصه بالنادي الاهلي وبيراميدز ودوري ابطال افريقيا اللي بنشوف فيه نهايه الدور الاول والجوله الثالثه من دوري الابطال. الاهلي اللي في الصداره رغم سوء المستوى في الفتره الحاليه، ومش ده اداء الاهلي الطبيعي والمعهود، ولا ده كولر اللي جمهور الاهلي يعرفه، ولا جمهور الاهلي مبسوط. ولكن رغم كل اللي احنا بقوله دوت، الاهلي في الصداره ب5 نقاط. الناحيه الثانيه بيراميدز اللي في مجموعه الموت حرفيا يا معلم، مع صن داونز ومع مازيمبي ونابيزو. الاربع فرق بيموتوا بعض، الاربع فرق بيكسبوا بعض وبيخسروا من بعض وبيتعادلوا مع بعض. علشان كده النهارده بيراميدز اللي بتخطف نقطه ثمينه جدا من صن داونز. ولكن نركن بيراميدز على جنب شويه، خلينا في الاهلي اللي الناحيه الثانيه واللي خلاص داخلين على كاس العالم للانديه، وهينتظر الفائز من اتحاد جده السعودي واوكلاند سيتي. ولكن نستنى بقى ونتكلم شويه على دوري الابطال، الجوله الاولى اللي الاهلي بيبدا بسخونيه جامده جدا وبيقدر يفوز بنتيجه 3-0، رغم برضه ان كان في تحفظ عن الاداء، وان فريق ميدياما كان فريق محترم وقادر يحترم فريق اهلي فوق الاحترام بشكل مبالغ فيه. علشان كده الاحترام ده جه على دماغه وقال الاهلي لبهم 3-0، ولكن 3-0 وكان الاهلي يقدر يفوز اكتر من كده من فرص كتيره بالكوم وبالجمله بتضيع من امام ومن كهربا ومن حسين. وثم بعد كده طبعا نزول بقى صلاح محسن اللي بيسجل، وبنشوف تغيرات بشكل كبير جدا. ولكن بعد كده الاهلي اللي بيواجه يانج افريكانز التنزاني في تنزانيا في مباراه الاهلي خلاص يا معلم، خلاص الاهلي قدر ان هو جاب جون بيرسي تاو في الدقيقه 86. والاهلي لما بيجيب جون في اخر المباراه اعرف ان خلاص يا معلم الاهلي ضمن الفوز في جيبه. ولكن بنتفاجأ بتراخي ودلع من لاعيبه الاهلي، علشان الاهلي بيتعادل مع يانج افريكانز 1-1 في مباراه نقدر نقول عليها كان سهل جدا الاهلي يفوز بيها ويوصل للنقطة السادسة ويبعد عن المشاكل اللي موجودة في المجموعة دلوقتي. ولكن الناحية الثانية فريق ميدياما اللي خسر من الأهلي 3 بيعمل مفاجأة وبيفوز على بولوزداد 2-1، علشان بولوزداد يبقى 3 نقط وبولوزداد 3 نقط برضو علشان فازت على يانج افريكانز، والأهلي بيكون 4 نقط ويانج بياخد أول نقطة ليه في المجموعة. علشان نيجي بقى للجولة الثالثة ومباراة الأهلي وبولوزداد، والجمهور الطامح الكبير جدا في لاعب وفي جهازه الفني بقيادة مارسيل كولر انهم يفوزوا علشان يكونوا 7 نقط ويبعدوا عن الدوشة اللي في المجموعة. ولكن لعيبة الاهلي بيضيعوا فرص كتير وبالجملة جدا، مفيش تركيز، مفيش الفينش القوي. تغييرات من كولر ادت الى غضب جمهور الاهلي في الشوط الثاني، علشان المباراة تنتهي بالتعادل السلبي 0-0 ونهاية الدور الاول والجولة الثالثة من دوري الابطال. علشان الاهلي يكون عنده 5 نقط، بولوزداد 4 نقط، ميدياما برضو ويانج افريكانز الاثنين بيتعادلوا مع بعض. علشان ميدياما يبقى عندها 4 نقط ويانج افريكانز لسه في الصورة عنده نقطتين. يا معلم الفوز لاي فريق فيهم يقدر يرفعه ويقول له يلا بينا على دور ال8. ولكن الجولة الجاية الاهلي مع بولوزداد، ولكن دي مباراه مؤجله لان الاهلي رايح يلعب في كاس العالم للانديه. ولكن ميدياما ويانج الاثنين هيلعبوا بعض وهنشوف هيحصل ايه. هل ميدياما تخطف ال3 نقط وتوصل للنقطه ال7، ولا يانج افريكانز يخطف ال3 نقط ويوصل للنقطه ال5، علشان يكون الصراع قوي جدا ما بين الاربع فرق؟ وده اللي احنا هنشوفه. ولا الفرقتين هيقدروا يتعادلوا وميدياما هي اللي هتكون في الصوره بصوره قويه جدا، ويانج افريكانز هيبقى صعودها من المجموعة هيبقى نسبيا صعب، ولكن ده هنستناه. الناحية الثانية بقى بيراميدز اللي في مجموعة الموت في دوري ابطال افريقيا كسنة اولى في دوري الابطال، مع مازيمبي ومع صن داونز ونابيزو. الاربع فرق عندهم دلوقتي 4 نقط. اول مباراة بنشوف بيراميدز اللي بتعمل مفاجأة وتفوز على مازيمبي 1-0، ثم بعد كده بتطلع وبتلاعب ناوزيبو علشان بتخسر 2-0. في حين الناحية الثانية صن داونز في الجولة الاولى بتكسب ناوبيزو 1-0 ويبقى عندها 3 نقط، ثم ناوبيزو بتفوز على بيراميدز اللي كسبت مازيمبي، ومازيمبي اللي خسرت من بيراميدز بتكسب صن داونز في كونغو، علشان يكونوا الاربع فرق يبقى عندهم 3 نقط بعد نهايه الجوله الثانيه. فنيجي للجوله الاخيره علشان نشوف مين الفريق اللي يقدر بقى
ياخد 3 نقط ويوصل النقطة السادسة ويقول أنا اللي هعتلي الصدارة مع نهاية الجولة الثالثة أو نهاية الدور الأول. ولكن بيراميدز بتتعادل النهارده مع صن داونز 0-0 في مباراة كانت مقفولة تكتيكيا بشكل قوي جدا من باشيكو من لعيب بيراميدز والخبرات اللي عند لعيبة بيراميدز مع هبوط في مستوى فريق صن داونز الغير معهود والغير طبيعي في الوقت الحالي. وده ممكن يكون يرجع لتأثير السوبر الافريقي اللي اتلعب. هنشوف صن داونز، هنشوف الاهلي، هنشوف الوداد، هنشوف الترجي، الاربع فرق مستواهم الحقيقة متذبذب جدا في الوقت الحالي. ولكن خلينا في المهم وفي الكلام اللي احنا بنقوله علشان نشوف بقى النهارده بيراميدز وصن داونز بيرفعوا رصيدهم ال4 نقط، وقبلها طبعا امبارح مازيمبي اللي بتتعادل مع نابيزو علشان هم كمان يوصلوا ل4 نقط، فيكونوا الاربع فرق عندهم 4 نقط. الجوله الجايه صن داونز مع بيراميدز هنا في القاهره. نتمنى التوفيق لفريق بيراميدز ان شاء الله يفوز على صن داونز ويوصل النقطه السابعه رغم من صعوبه المباراه. الناحيه الثانيه مازيمبي ونابيزو هيعملوا ايه وايه اللي هيحصل في المجموعه دي، ولكن الحقيقه 4 فرق قادرين ان هم ينافسوا بشكل قوي جدا. وللحقيقه الفرقتين اللي هيصعدوا هنسقف لهم والفرقتين اللي هيخرجوا برضه هنسقف لهم على المنافسه القويه دي. وفي النهايه نتمنى ان شاء الله صعود الاهلي وبيراميدز من دور المجموعات الادوار الاقصائيه في دور الثمانيه. وده الطبيعي عند النادي الاهلي رغم الصعوبات، وياما الاهلي عدى بصعوبات، ولكن الاهلي هو الاهلي والطبيعي انه يكون موجود في الفاينل مش في دور الثمانيه ولا ربع النهائي ولا نصف النهائي والادوار الاقصائيه. الاهلي هو دايما بيكون البطل، وهو اكتر فريق حاصل على بطوله دوري ابطال افريقيا وممثل افريقيا في كاس العالم للانديه في الوقت الحالي. كفايه عظمه لحد كده، استنوا في حلقات جايه كتير. سلام.